السلام عليكم. اليوم رحنا في دوار بني عطية. اللي كيعرف دوار بني عطية لقاو نتاوريرتو في اليون من هنايا ثريفه. شوفوا ثريفه، ها هي ثريفه. غادي نمشيو نشوفوا من هنايا غير ازرون جارفش. ها هي ازرون جارفش. هنا هاد الارض هذه كما تعرفوا سميتها سيف المير. فيه وساون قرناس توريرين وتندخم عمي الحاج المقدم الله يرحمه، عمي احمد الزعر الله يرحمه، كلشي تشروتين. الغاشينيات هذيا ذاوني عقلو قدتو غدا وما يلقى الجر القرد، الجر القرد كلشي يوزغ. غادي نغرزها ثقاون اللي يكون قنتروح نرني ماني ما غناوتش الحاج النيات هذيا. هذا ونيني غادي نيتو غيزدغانا وني موثن الله يرحمه وني درنا سيت وربي ديال العمار. ويلا ابريد القدرون قتوالم، ابريد القدرون كنت الغاشينيات هذيا. ابريد يصبح انا بزاف ونهرد. غادي نزيدو لقدام ونهردو حاجة اللي تبان غير شوية. كاين الغيام هذا النهار والشتاء وكل شيء، ولكن معليش التصوير ان شاء الله ماشي مهم بزاف. اللي مهم وهو الشيء اللي كتشوفوه واللي كتسمعوه. ها قاون التشرع عمي احمد ديال الزعر الله يرحمه. غير ونديه تينا خامنين اللي ديه يتبانن خام الحاج حماد اليماني الله يرحمه. من بعد الساد ندول ذيهتين التشرع عمي قدور الله يرحمه عاوتاني. ثوريرتو في اليون ماني الا الريزو. انا رني شوية غرزاف صافي. نهارو كتشوفوا الغيام، راكم تشوفوا الغيام، الحال منزار وراه صبات الشتا في الليل. كما كتشوفوا التشر وراو عمي احمد الزعر. شوفوا الكرمة، الزيتون، عطا ربي الشتا صوبوا كل شيء. شفتوه هو مخيرة. ها قضاتي العمي محمد مهين ونسنا الغاشي عمي محمد مهين الله يرحمه. شحال من حاجة غادي تسمعوها ما تقدروش تعرفوها، كيعرفوها غير بني عطية. ها هو اللي يكون نتاعنا المدرسة تاع بني عطية، المدرسة اللي جات فوق الطريق ماشي تحت الطريق. دارت هذه واحد 20 عام هذه المدرسة، شفتو منورة. ها هي الحانوت اللي يسحق شي حاجة يجي عند حافظ. تعرفوا حافظ، حافظ عمي ميمون الله يرحمه. ها ماني غير حانت. هايك المدرسة نتاع أثعدية. شتو الديور اللي بناوهم، داروا هنا فيلاج صغير. رخام عجيبين. ها قاون البهايم. ها باه قاون خام عمي الحاج المقدم الله يرحمه. المقدمية عادية، هذيك هي الدار ديالهم. شنو هو مع كاين الجفاف، مع كاين الجفاف والقدام مشاو. شوفوا الشجر كيفاش مقطع مهرس. الشتا الشتا يا احبابي، محال واش نقدر نكمل لكم التصوير. الشتا الشتا. آه، تجهدت الشتاء. الجداد هيا خام عمي ميمون، عمي ميمون بن يحيى. ها الشتاء بزاف، غادي نحبس، غادي نحبس. يا نزار، نزار، بغينا نزورو سيدي حمود. شكون اللي كيعرف هاد البلاصة هذه؟ هذه هي الطريق اللي كتدي لتيوريرين، اي الماء محرود كما تشوفوا، اي الماء محرود في الغابة. داروا له الكودرون، ماشي الكودرون التوفنه، ولكن بحال الكودرون زعما. الصراحة الطريق زوينة، كاين شحال من حاجة كيصاوبوها هنا في الدوار ديال بني عطية، ما شاء الله الدوار ولا زين. ها شوف، سمعتوا ماشي؟ شكون اللي كيعرف مقواشي؟ او مع كاين الشتا، نسيت ما وريتلكمش فين كانت السقاية بكري. ها هي السقاية، كانت تما السقاية كتهود. الماء كان يجي من الجبل، من تساللت الجبل. غادي نوري لكم الجبل اللي كان يجي به الماء. عمي عمر، عمي الحاج عمر، عمي الحاج الله يرحمه، اللي كانت عنده الطاكسي. ها فين كيسكن. نزيدو من هنايا السكان اللي لهيه القراصن في وريرين، ديني بزاف للغاشي. الناس اليماني، في اليماني عمي محمد مقران فريريخ زيت وعقال، ديني جدي محمد بالقرش، تو غادي عمي محمد ويرين، عمي بن يحيى. ثم بزاف الغاشي، بزاف بزاف. خالي محمد بوشراويط، خالي حمد الله يرحمه، حنا ثوسارث، حنا فاطمة الله يرحمها والله يرحمهم الجميع. ثاتين تسلي وغاقة من توالم تسلي وغاقة مورت من العطية. وها هما مازال كيحفروا الحاسي، شوفوا كيحفروا الحاسي لهيه، كيبان ليا التراب، التراب كيحفروا. دار جديدة هنا كنعرفش مولاها. كاين ديور جداد بحال هذوك اللي لهيه، ما عرفتش ماليهم. نبداو نغا خاموتين عمر عمي الحاج الله يرحمو، ذاتي نتو غدا يخامنو ماس عمي الطاهر الله يرحمو، ما بقاتش الدار تهدمت. ها شوفوا الديور كي دايرين هنا اليوم، مع كاين الطريق، الناس كاتبني. اللي هي جماض أذراريني أزرو من القارة، كاين بني فاسير من الجهة اللي ملهيه، أزرو يني القرص، أزرو النيفيس. من هنايا القرص تا غيلاست، قاديني بزاف الغاشينيات المهدي في غيلاست. ايوا نزيدو هكذا حتى نوصلو سيدي احمد وبو النوار ان شاء الله. كتبان ليا النار، الدخان، القزرو البشير عبد العالي كما غادي نشوفو. واش نقدروا نقربوا حتى لهنا شوية باش يبان لنا؟ شفتو والندا زرو البشير عبد العالي يتبان يديني الدخان، يقجانغ بزاف. شفتو؟ شنو التوريرين؟ أخا مع عمي ميمون الله يرحمه، عمي ميمون تفاسير زيت وعقال. شفتو هنا كان يسكن الطاهر عمي الحاج، الملكو عمي الحاج. ها هي الدار دياله، جدهم جدودهم وكل شيء. شوفوا لهيه الارض كي دايرة، وراه تحت الشتاء، راه كيبان لكم يمكن الطريق منفخه. ابريدو تيني تاوي غير مضلين مبركه. شكون اللي كيعرف في مضلين مبركه؟ هاي المام علا هقايا المام. حنا غادي نزيدو كما تشوفوا ازرو يا شملال وساون. حنا قربنا اقوير عمي الطيب. ولكن الواد مازال ما حملش. ها هو الواد ما حملش، مازال عاد. هذه هي القنطرة كما كتشوفوا، القنطرة نقور عمي الطيب. ها هي نفوتوا فوق القنطرة، معرضوها، كانت حاصرة اليوم ولا تعريضها. شفتوا كاين الواد ما حملش، الواد مازال ما حملش الواد. شوفوا المناظر من هنايا، غادي نوري لكم من هنا المنظر كي داير. شفتوا مورايا عجيب. ثوريرين نمشي نوقع الناس ثورار ثوريرين. ها شتو بني عطية الجبل كيفاش الدعوة زينة. شتو هاد البلاصة هادي، فين كاين هاد الغابة هادي، هرناس إموالن تغازي شلغاشي كيندا إقيضان ولا الخيمة إموالن كيندا إموالين تغ غير زبوزرود وشال. ناس برانيين سكنوا واحد المدة هنا ومن بعد مشاو وشدينا لهذيك السمية نتاع إموالن لهيه الفوق، ديك البلاصة اللي كتبان عالية نلقى راس تازروث، هذيك الحجرة هذيك مخايرة. هاد الجوايه كاع هاد الشيء اللي من هنايا، هاد الأرض راها تقريبا كاع ضاعت. نلقى راس إرزي زيت مازيغ كنا كنحرثوها بكري. تمورث زاتي الجامع، الله أعلم، الله أعلم. عمي الحاج المقدم الله يرحمه هنا قدام الجامع. ومن كما كتشوفوا عمي أحمد أبو طيب التمورث نين عمي أحمد أبو طيب، عمي أحمد أبو طيب يموت، أراو الناس موت الله يرحمهم، أخام يخلع، كلشي يبدل. دروك حنا غاديين لسيدي أحمد أبو النوار. قبل ما نوصل سيدي أحمد أبو النوار غادي نبقى نصور لكم شوية الربيع، شوف واش عقلتو على السماوات ديال الربيع زيت مازيغ ثني غلا تمام. والشي اللي شفت اللوز كينور، سينما يورجي ما كيتنور زي الصح. غادي نقلب لكم الكاميرا وتشوفوا اللوز كيتنور. راها لهيه قدام الجامع كتبان لي واحد الشجرة كتنور، راكم شفتو كتعقلوا على هذا الشجر هذا قدام الجامع، هو الجامع تاع بن عطية. ها هي شجرة اخرى كتنور تاع اللوز، هي هذيك كنسميوها حنا ثازروث، هذيك البلاصة عالية واحد المنظر عجيب ملي كتطلع من تما. ومن هنا كتشوفوا جبال كبدانه قابويا وكيبان كلشي. نزيدو من هنايا زيت مازيغ قرنا ثيرنت. شكون اللي كيعرف ثيرنت؟ وهذا اللي هنايا سميتو أزو زيت مازيغ. وتنقراش الزبوج، ماشي الزيتون، يشبه في الزيتون ولكن sauvage، قرناش الزبوج نيغ أزمور وتين أزير، نو أزو ماشي أزير. هذاك اللي لهيه قلنا أخ عمي أحمد أبو طيب. هاكا يا زو، ها أزو. هاد الجهة فيها هاد العشبة سميتها تيرنت، هادي راه فيها الدواء، وفي عهد الجوع راه كانوا كياكلوها، يقشروا هاد القشور هذا كيبسوه وكانوا يديروا به الخبز. قشور انترنت راه صحي. أبو طيب كما تشوفوا ماليها مشاو الله يرحمهم. شفتوا امشانو قرناس الحروش. شكون اللي كيعرف هاد البلاصة هادي؟ سميتها الحروش. كاينين شي ديور هنايا في الواد، قبل الواد كانوا ساكنين هنا الناس بكري، كاع مشاو، ما بقى حد. يمكن مازال، يمكن كاين شي حد مازال في ديك الدار هذيك. كلشي هادو سميتهم الحروش. هاد البلاصة هادي سميتها الحروش. علاش سماوها الحروش؟ الله اعلم. كما كتشوفوا لهي هنا تبدا من هنايا، كما كتشوفوا هذه مازال ساكنة خام عمي بالعيد واليمني الله يرحمه. ها من هنايا كلشي هذه الحروش، الحروش الحروش الحروش، حتى الاخ عمي احمد ابو طيب الحروش. السنرني قرنية زيرن داندو. يلقاون إداندوين يازيرن داندو دا شملال. بومدين الله يرحمه. خام عمي بالعيد الله يرحمه. ها وين يطلع خامين السي هي جماد جماد من تون ونمي تون قار إن يروفوناس إن يروفوناس. غادي نيا خام جدي محمد الله يرحمه باس خالي جطوط. من بعد تو غادي عمي ميمون المهدي الله يرحمه، عمي ميمون البشير المهدي، عمي محمد حماد، كلشي روحم. ميمون عمي الطيب، عمي ميمون مشى هجر الدار خوات هدمت. وهادو الناس جداد كما كتشوفوا، الناس جداد اللي شراو كلشي كيبنيو البني جديد. هذه هي القنطرة نتاع سيدي احمد بو النوار. شكون اللي كيسمع على سيدي احمد بو النوار؟ هذا الواد هذا غير صغير، كان كيقطع علينا الطريق شحال من مرة. ملي كيمشيو الناس يبغيو يدفنوا شي واحد كتقطع عليه الطريق. ها هي قنطرة صغيرة ولكن الطوموبيلات كيفوتوا، اللي بغى يمشي يزور الوالي. هاد الويدان هادو اللي كانوا كيقطعوا الطريق. شفتوا واحد جاي من هنايا زكزرون فيس، واحد جاي من هنايا زكي يغزروا من قرار الرجم، اللي كيعرف البلاد قرناس الرجم يغزروتين يهوى تزكو درار زي زي يوسف زي تقريبا زي جيت نجدي بوطيب عمرو موسي وكلشي. من تما جا هاد الواد هذا، راكو تشوفوا كيمشي هكذا كيفوت مقواشي وكيفوت حتى لتريفه. هذا راه الواد كيبان غير صغير ولكن مشى بعيد. شوفوا الشجر تبارك الله تبارك الله، فاسلي وغاب الزيتون، الارض زينة، تراب احمر. كتشوفوا كيفاش حمراء، كيفاش الارض غير شوية تاع الشتاء رطبه، صح تحت الشتاء كما كتشوفوا. ازرو النفيس ابريدي التاوين غير يتفاسير. شفتوا الدار اللي قلت لكم تاع عمي ميمون عمي الطيب، ها راهي مسكين تهدمت ومشى. عمي ميمون البشير المهدي، عمي محمد حمار، جدي محمد، خالي محمد شطوط، خالي الناجم، خالي محمد محمد الزيتون، عمي محمد بوي عرعارن زيت وعقل المس عم محمد غوتيب الله يرحمهم، حتى هو راه مات. هاوك سيدي احمد بو النوار قدامهم، الوالي سيدي احمد بو النوار فين كيدفنوه المهدية، كاع الموتى ديال المهدية كيدفنوه في سيدي احمد. هنايا كما كتشوفوا الدوار من هنايا، دوار الساتين دي صاف المهدية اث اليماني، ديس الغاشي زكا الماحي. اث البداوي تاع الجهة توتين كلشي ذات عادية، ولكن كل جن راسيس النباس نوع الجديس. من جهة سيدي الماحي. شكون اللي كيعرف الوالي سيدي الماحي؟ راه هنا الفوق مازال كاين شي ناس اللي كيدفنوا في سيدي الماحي. سيدي الماحي مطلن دي سيودان بحالو السينما الغاشينية اليماني، اليزيد، الماحي. القليل اللي كيدفنوا في سيدي الماحي. جا واعر، جا في الجبل الفوق. ها هو الواد كان حامل، شفتوا الواد مازال فيه هذا الماء. غاديين سيدي احمد بو النغار. وفقكم الزيارة. هما القبور سيدي احمد بو النغار كما تشوفوا. حنا وصلنا للوالي سيدي احمد بو النغار من هنا. كتشوفوا سيدي احمد بو النوار هنا القبور ديالو الوالا اللي كانوا معروفين بسيدي احمد بو النوار، عمرو ما كاينش فيهم بلاصة فين يدخلوا. زادوا الناس عطاو لهم هذه البلاصة هذه. راه كتشوفوا غير هذه واحد العام ولا راه شحال تاع القبور اللي فيها تزادوا فيها. ومن بعد كاين واحد البلاصة اخرى صغيرة لهيه، من بعد غادي نمشي لتما نوريها لكم. زادوها عاوتاني، هرسوا شوية في الغابة، شي واحد عطاها لهم زادوها عند القبور عاوتاني. انما القبيلة نتاع بن عطية كبرت بزاف، و القبور الناس كتموت الله يرحمها يرحم الله. نقول لهم السلام عليكم، انتم السابقون ونحن اللاحقون. الله يرحمهم ويوسع عليهم. نمشيو نزورو احباب كاملين. السلام عليكم. هادو هما القبور ديال سيدي احمد بو النوار، كتشوفوا لهيه في هذاك المحل تما اللي مدفون سيدي احمد بو النوار. هذه هي الباب كنبغيو ندخلوها. هما القبور هادو كما قلت لكم عامر من هنايا. غادي نزيدو جهة اخرى من لهيه حتى لهنا كانوا القبور. من بعد زادوا هاد البلاصة هادي، تشوفوا باش يبقاو يزيدوا يدفنوا فيها. تلوها شوف. كاين الناس بزاف هنايا اللي ما عرفناهمش، كتشوفوا بزاف ديال الناس الله يرحمهم ويوسع عليهم. موكا هذا ما صاوبوهاش. كما كتشوفوا هنا كاين فيه الفراش، كاين الحصيرة، كاين الزربية. اللي بغا ينعس هنايا شوفوا في امان الله وحفظه. الباب ديال الحديد شوفوا. شفتو هاد السي ابراهيم بدا كيحرز في النوار ديالو، شوفوا مع تحت الشتا راه كيحرز.